الله وبركاته. بركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هيكون فيديو فلوج، أول فلوج في القناة. جاي يعجبكم. أنا خارجة عن خالاتي وولاد خالاتي، ودلوقتي الساعة احنا خارجين الساعة 12، دلوقتي الساعة 2. بعد اسبوعين يا رب المالك كده، بعد اسبوعين فلما تيجي على طول هنصور فيديو على طول. قولوا ازيكم. اجري نطلع لوجي ليه؟ أوريكم فلوج. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب والكومنت والاشعارات. من كتر الناس طبعا انا بسكت ليه كده عشان يا رب ارحمني، عشان في ناس بتعدي من جنبي كده يعني، فبتكسر عادي يعني. انا واقفة على الكرسي. انت يا واد اللي وداك هناك كده يا زن خليك هنا. احنا طبعا جنب هابي دولفين. اوعى قول ازيكم. اول بلاك بيت كمان، اول فلوج بالقناة. اذا وصلتوا لايكات كتيرة كنا اكتر فيديو عليه لايكات هصور فلوجات تاني، ماشي؟ هابي دولفين من كتر الناس. تعالوا اسمه ايه ده، تعالوا معرفش في المكان ده. ده حلو جدا، مكان جميل خالص يعني، صاحبي تروحوا يعني. احنا قعدنا فيه شوية وطلعنا. انا بس يعني بحكي معاكم في الفلوج، يعني ما اعرفش اعمل ايه في الفلوج. الفلوج كده خلص كده. انا بس والله منزله مش فلوج ولا حاجه، انا منزله بس عشان اقول لكم اقول لكم اذا عايزين اصور لكم فلوجات وكده قولوا لي في التعليقات. انا بس هحكي معاكم واقول لكم حاجات بس. يلا